الفل عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده هنعمل حاجه بصي مسليه بتدفي، حاجه كده من الاخر حاره كده وجميله، حاجه تنفع في النزهه، تنفع على المشي البحر. حاجه بصي كل اللي بيتفسح وكل اللي بيطلع على البحر وعلى الكورنيش في الليل بيشوفها. هنعمل النهارده حمص الشام بالشطه بتاعته الجميله. هنعمل احلى تكات واحلى حركات، طريقه سهله وبسيطه. يا رب تعجبكم. يلا نصلي ونسمع على الرسول ونبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يبقى احنا اللهم صل على النبي. جبت ربع كيلو معايا اهو، نقعته حوالي من 7 أو 8 ساعات اهو. حمص الشام اي بقولات والدتكي بتحب ان هي تتخمر وكده، فجبت ربع كيلو هو ب20 جنيه. فانت علشان تشيل الريم اللي على الوش ده، فاحنا بعد ما فورنا الميه كده هنروح شايلينه معانا ونروح مصفينه وشاطفينه بميه وجايبينه بميه سخنه تاني على الايه، على البوتاجاز. يبقى احنا اللهم صل على النبي غسلناه ونشطه شويه كده. بصوا كده يبقى نظيف وجميل خالص اهو. اهو ما شاء الله مصفيه كده، نحطه في الحله بتاعتنا كده ونروح منزلينه تاني في الايه، في الحله بتاعتنا اهو. ما شاء الله منقوع من حوالي 7 أو 8 ساعات اهو. بصوا الحبه بتاعته كبيره وزي العسل. يلا بقى نحطه تاني بميه سخنه على البوتاجاز ونشوف احلى حمص الشام لاحلى ناس. جهزنا مع بعض ميه فايره اهي حوالي يعتبر لتر ونص، ده ربع كيلو اهو ما شاء الله. نسيبه بقى يستوي مع بعضه كده، حوالي بياخد من نص ساعه من تلت ساعه لنص ساعه يعني، ونرجع مع بعض تاني. يبقى بسم الله ما شاء الله كده زي ما انتم شايفين حاطينه على البوتاجاز. واروح جايبه حوالي 5 أو 4 حبات طماطم، واروح نازله بعصير الطماطم بعد ما ايه، ما ضربته ضربه حلوه كده اهو. هتشوفوا بقى نسيبه لما يغلي كده ونشوفين. حوالي خد بتاع ربع ساعه او نص ساعه، هو لا نص ساعه. فانت مش هتحطي له ملح لحد ما هو ايه يستوي. شايفين اللون جميل ازاي؟ مع 4 حبات طماطم بس بيبقى لونه بقى ايه روعه كده في الكوبايات، بيبقى جميل. يلا مع بعض نعمل بقى التحضيره بتاعته ونرجع تاني. يبقى رحنا جايبين حوالي 5 6 فصوص توم هم، وندوبهم في الهول بتاعنا الحلو ده. ورحنا بقى ايه ندوبهم كده، ونجيب شويه كمون بسيطه خالص، بسيطه كده. دي احنا مش حاطين بهارات عليها خالص. الملح طبعا مش بنحط علشان هو باخد سوا كتير، فتله كتير كبيره، فعشان كده عشان مش يمرر يعني. فرمناه كده فرمه حلوه مع بعض اهو. برضو ايه نازلين بالايه، بالثوم بتاعنا عليه كده. ونبدا ان احنا ايه اهو، ان احنا نقلب. الحاجه بقى الحلوه اللي هتخليه ممتاز وطعمها روعه، نجيب ايه مرقه دجاج ونحطها عليه. جبنا مع بعض مكعب مرقه دجاج فركناه كده، بيخليه بقى ايه يوديه في حته تانية خالص، بيبقى ممتاز. يبقى كده خلاص حمص الشام بتاعنا استوى. نروح جايبين شويه الشطه. يبقى رحنا جايبين معلقه شطه بصوا كبيره هي هرميه كده اهي. ونروح جايين على الحله بتاع على الحمص واخدين منه ايه معلقتين كده اهو، زي ما انتم شايفين كده. يبقى هي دي كل الايه، كل الخلطه اللي احنا هنحطها، وهي اللي هتديله طعم، اللي هي ايه ميه منه يعني. بصوا مش بنجيب حاجه من بره اهو. ونبدا ان احنا نقلب اهو. دي بقى الميه اللي ايه اللي هتحطيها على الايه الكوبايات وانت ايه بدك تاكليها. يبقى هو بالظبط خد يعتبر ساعه الا ربع على البوتاجاز. يبقى نبدا ان احنا نفضي كده في كوبايتنا الحلوه دي اهي. شايفين منظر جميل اهو، نجيب طعم بقى مش هقول لكم اهو. نكمل بقى نعبي الكوبايات ونوريكم. يبقى احنا كده خلاص ظبطنا يعتبر الحدق بتاع اللي هو الملح والكمون مع الثوم. ونروح بقى جايبين الايه الليمون بتاعنا، اللي احنا ساعه ما نيجي يعتبر ناكله او نشربه، نروح ايه حاطين الليمون عليه اهو كده. بسم الله ما شاء الله. يبقى كده كامل اهو. دي بقى اللي هو ايه حمص الشام. شوف فاتحه داكي معلقه ماشي اهو. ايه رايكم كده؟ يبقى احلى حمص شام لاحلى ناس. يوم سعيد علينا ان شاء الله. ان شاء الله نبقى مع بعض على طول ان شاء الله بالخير. يا رب ينول اعجابكم. وزي ما تعودنا طبعا نسيب بعض على لا اله الا الله، ومع الف سلامه.